الا كنتي كتعاني صديقي من العاده السريه، فراه هذا الفيديو ليك. غادي نعطيك 5 ديال الخطوات باش تخلص من العاده السريه نهائيا في هذا رمضان. دابا صديقي عندك جوج اختيارات: اما تكمل الفيديو حتى الاخر وتخلص من العاده السريه، ولا تخرج وانت بظهرك. دابا صديقي تخيل معايا واحد الملك عاش 60 عام، تقاتل فيها، تحارب، قاد الشعب ديالو، ولكن ما عمرو شاف بنت بالاثاره اللي كيشوفها دري صغير عمرو 12 13 عام. الا كان كيجيك هادشي عاده صديقي، ف دير اعاده النظر في التفكير ديالك. دابا اجي نعطيك بعض الاضرار اللي كدير وكتدمر في الجسم ديالك. ولا كنتي زربانه صديقي باش نعطيك الخطوات، فراك ما غاديش تخلص من العاده السريه. لهذا صبر وكمل الفيديو من الاول حتى الاخر. اول ضرر واللي هو الادمان، كتولي عاده. حنا عارفين بان العاده ما عمرها ما كتحيد، غير كتبدل. لهذا صديقي حذاري وحذاري ان العاده السريه تشكل كهويه. الهويه هي انك مثلا كنتي كدير رياضه غتقول انا شخص رياضي، ما تقولش يا صديقي انا شخص كنت غادي نقولها. تاني حاجة الإرهاق والخمول، كتولي مفرشة مدقدق، ما قادر دير حتى حاجة. وثالث حاجة كتدمر فيك واللي هي التركيز، اللي تفقد في هاد العصر صديقي. دابا خلينا نعطيك بعدا أول خطوة واللي هي كشكل سؤال: فين كدير العادة السرية؟ ياك في نفس البلاصة ولا في نفس البلايص؟ لهذا اول خطوه صديقي هي غتشوف داك البلاصه ولا داك البلايص اللي كدير فيهم العاده السريه، وحاول ما تبقاش تجلس فيهم. ثاني خطوه، عارفك باش كتدخل سكرولي ولا كتدخل اليوتيوب ولا كتدخل جوجل، كيطلعوا لكم شي صور فيديوهات ولا ريلز كيتشيروا ولا كيشدوا الرغبه والشهوه ديالك. لهذا ثاني خطوه واللي هي انك تبعد من كاع الحوايج اللي كيشدوا الرغبه والشهوه ديالك. عارفه صديقي بانك دوزت ايام وما كديرش العاده السريه، وكيجي واحد الايام وكطيح كديرها. وهذا السبب صديقي هو اللي كاين في الخطوه الثالثه، واللي هو عوض العاده السريه بشي نشاط. حيت لا خليتي نهار كامل خاوي، نضمن لك 100% هاد الخطوات وفيديوهات كاملين اللي كيدويو على العاده السريه ما غيديروا لك حتى حاجه. لهذا عوض العاده السريه. كما قلت لك في الاول، العاده السريه راه تشكلت عندك عاده، وتقدر تشكل حتى هويه. دونك العاده ما كتحيدش، ولكن يمكن لك تبدلها. دونك غادي تبدلها بشي عاده كما كانت. تمشي تبدا بيزنس، تدخل تعلم اصاحبي، عمر دماغك بشي حاجه، تدخل تعلم يوتيوب، عطا الله فيه المهارات. ما كاينش شي مجال ما فيهش الفلوس، غير خدم عليه 6 شهور، ما تفكرش في المدى القريب. خرجنا على الموضوع شويه. دابا اجي نعطيك الخطوه الرابعه واللي كيغفلوا عليها بزاف د المقاطع اللي كيدويو على هذا الموضوع، هو الا طحتي ما توقفش. درتي العاده السريه صديقي، ماشي تستسلم وتقول لا لا صديقي، حيد منك دور الضحيه. ما تكونش دائما انت هو اللي الضحيه في كل موقف، في كل مسرحيه. الحياة راه معركة وما كتقسمش الاثنين صديقي. اما غادي تشد طريق وحده تنجح ولا تفشل، وانت معاك تتبع الريزوانت ان شاء الله غادي تنجح. ورابع خطوه اللي هي الا طحتي ما توقفش، تعلم من الخطا ديالك. مثلا انا كنت جالس في ديك البلاصه اولا البلايص اللي كندير فيهم العاده، وكزز التليفون جاتني واحد الصوره مثيره. انستغرام اللي جاتني فيه الصوره، محي انستغرام، قطعوا واحد الشهر، حيدو، ما كاين حتى مشكل. وخامس خطوه واخيرا هي عمر حياتك بنظام وروتين واهداف باش تحققهم، باش ما تبقاش هارب من راسك والعاده السريه. حيت صديقي الا خليتي كما قلت لك، الا خليتي نهار كامل فارغ 100% ومليار في المية غترجع دير ديك العاده السريه، حيت ما عندك ما يدار. انت اصلا غير مجبد في ديك البلاصه اللي كدير فيها العاده السريه. لهذا غترجع دير العاده السريه. لهذا غتعمر وتحط اهداف ديالك. ولا كنتي باغي تعرف كيفاش تحدد الاهداف ديالك،
هاد الفيديو غادي يفيدك.